دونك دابا بعد ما هضرنا على البولاريزاسيون دابا غادي نشوفو دوزيام بارتي اللي هي تكون ليمونطاسيون. دونك هضرنا على فاش كيكون عندك واحد لي ميليو كتزيد واحد الشون الكتريك شنو كيوقع لهاد الميليو كيدير شنو كيديفلوبي هاد الميليو. دونك غير باش ندير واحد المراجعه صغيره. دونك فاش كتابليكي واحد لو شون الكتريك على لا ماتيير شنو قلنا كيوقع لها لي سونتر بوزيتيف ولا سونتر نيجاتيف كيتسيبارا. مثلا لو نياج الكترونيك كيمشيو مع لو شون و الوسط ديالو كيمشي مع التالي ديال لو شون. دونك قلنا هذا كيعطيني دي بول الكتريك وهاد لي بول الكتريك كياندوي اون بولاريزاسيون. هاد لا بولاريزاسيون كتاندوي واحد لو شون الكتريك. دونك هكا بالترتيب. مي دابا لا كيسيون غادي نحاول نجاوب عليها فهاد البارتي الثانيه هي فاش تاكسبوزي واحد الميليو لواحد لو شون اللي هو مانيتيك ماشي الكتريك مي مانيتيك. حنا كنعرفوا بان كيكونوا بجوج نورمالمون كتكون الكتريك ومانيتيك. الكترومانيتيك عليها كنسميها الكترومانيتيزم حيت ديما عندك مع بي. ماشي بعض المرات كنفافوريزيو مثلا لو شون الكتريك على لو شون مانيتيك او لو شون مانيتيك على لو شون الكتريك. دونك هذا هو الهدف ديالها. دونك نبداو بكونستاتاسيون فيزيك كما درنا في الاول. دونك dans un milieu naturel il existe à l'état naturel des corps doués du point de vue magnétique des mêmes propriétés que les électriques du point de vue électrique. يعني كاين لي كور اللي فيهم ايمونطاسيون اللي هي بيرمانونت يعني كيتصرفوا بحال شي هنده. يعني ناتورال لا ناتورال ديالو هي هكا هنده ايمون. اوكي دونك اكزومبل هو لو مانيتيك اللي هما لي سو سون دي زيمون بيرمانون. يعني الهنده راه ديما كتكري واحد لو شون يعني ديما كتلصق. Donc le corps communique à l'espace environnement des propriétés particulières et donc il crée dans cet espace un vecteur induction magnétique. يعني الهنده كتكري لي واحد لانديكسيون مانيتيك بي هو الراسو يعني في ليطا ناتورال ديالو. دونك فاش نهضروا دابا على ليمونطاسيون اللي هي اندويت يعني حنا اللي كنأندويوها في واحد لو كور. دونك on constate lorsqu'un corps non initialement aimanté est soumis à un champ magnétique il produit par d'autres corps. دابا غادي نشوفوا هنده تتقرب مثلا الحديده elle s'aimonte on dit que cette aimantation est induite. دونك كاينين دي كور الا قربتي لهم الهنده في الاول ما كيكونوش كيجبدوا يعني ما كيكونش اندوي ان شون مانيتيك. مي فاش كتحط قدامهم الهنده كيكتسبوا هذيك ليمونطاسيون كتولي فيهم بيرمان. مثلا اندويت دونك هذه كتسمى ليمونطاسيون اللي هي اندويت يعني لو كور في ليطا ناتورال ماشي ايمون. مي فاش قربتي له شي سورس ديال ليمونطاسيون ولا كيتصرف بحال الايمون بحال البارامagnétisme ولا الديامagnétisme. soit donc le paramagnétisme ou le diamagnétisme donc il cesse lorsque le champ d'excitation cesse. يعني فاش توقف عليه لا سورس اللي كتعطي له هذيك لو شون مانيتيك حتى هو كيوقف. soit persister après cessation des champs d'excitation اولا كيبقى فيه واخا كتحيد لا سورس اللي اندويت هاد ليمونطا هاد لو كورون هذا او لانديكسيون بي ولا ليمونطاسيون ام. اوكي دونك هاد الميليو كيتسموا دي ميليو فيرومagnétique. دونك فيرومagnétique اون فوا كتاندوي فيه الاخر صافي كيكتسب هذيك ليمونطاسيون. دونك طبعا خصنا نفسروا علاش كيكتسب. دونك اللي كيفسر هاد علاش الحديد كيكتسب واحد ليمونطاسيون او باش نفسروا السيكل ديستيريزيس ديال الفيرو ديال لي فيرومagnétique ولا ديال لي باغامagnétisme. هنا كندوزو لا فيزيك ديال السوليد حيت هادشي عنده علاقه بلي الكترون دونك لا فيزيك السوليد هي اللي كتفسر لي هادشي. دونك حنا نشوفو بوين دو في ماكروسكوبيك. دونك في الاول نشوفو بعدا شنو كيوقع كلاسيكمون للالكترون. دونك كنعرفو بان الالكترون اللي كاركتيريزي بواحد المومagnétique اوربيتال. دونك كنعرفو عندي واحد الالكترون دونك كيدور على واحد الاوربيتال. دونك هادشي دو بوين دو في كلاسيك افيك اون فيتاس في. دونك لا فورس دونك فين هي في هي دي او ام على دي تي. دونك انا غادي نديرو الاخر غي البروميير الدوزيام لوا نيوتن ومع لا فورس الكتروستاتيك اف. الموديل ديالها هو هذا حيت انا عندي ما تنساوش عندي هنا زد او. دونك انا عندي اون فورس الكتروستاتيك بلس زد او وهنا عندي الكترون نيجاتيف. دونك غادي تكون عندي واحد لا فورس اللي هي الكتروستاتيك. دونك كنخدم التيغي دو مومون سينيتيك ديال الالكترون. دونك كنعرفوا بان المومون سينيتيك ديال الالكترون هو او ام فيكتوريال ام في والديريفي ديال هاد المومون سينيتيك دونك دير الديريفي ديال سيغما غتلقاها هي الديريفي ديال هادشي
الديريفي ديال تي بارابور طون. دونك كتختزل هادي. علاش هادي تمشي كتساوي زيرو؟ حيت الديريفي ديال او ام راه فيتاس، هاديك فيتاس فيكتوريال فيتاس كتساوي زيرو. دونك كتبقى لك هي هادي او ام اف. دونك الديريفي ديال سيغما مومون سينيزيك ايتيغال او ام فيكتوريال اف. اوكي. Donc, étant donné que F est une force centrale, donc OM vectoriel F, donc une force centrale, donc produit vectoriel مع OM و F يكون كيساوي زيرو، حيت هادي ديجا كولينيير مع OM، F كولينيير مع OM، دونك produit vectoriel يكون كيساوي زيرو. دونك كتجينا هاد العلاقة ديريفي د سيغما دونك كتساوي زيرو. دونك سيغما اي اون كونستانت ديال لي موفمون. دونك هادي ديجا كنعرفو هاد لي ريزولتا هادو إلا كانت عندي فورس سونترال. اور سيغما هي OM MV، دونك هي هادي ام في. دونك هنا نحاول نخلي الموديل. دونك ام في ام فيكتوريال في هي ام فوا الموديل ديال في فوا واحد الفيكتور يونيتير بيتي في. اوكي. او ام هي الموديل او ام اللي هو ار، هو لو غيون ديال لوربيت، فوا واحد الفيكتور بيتي ار فوا واحد الفيكتور يونيتير يو. دونك غتجيني ام في ار فوا واحد يو زد. دونك يو فيكتوريال في غاديه هكا مع الالكترون، او ام بي غتكون غادي هكا. دونك الفيكتور اللي درتها تعطيني هي الزد، هي اللي وقف على هاد لوربيت. اوكي. دونك كتجيك هي هادي. دونك سيغما هو دوزيام على لا بيريود فوا اس vecteur S. Donc S, vecteur surface du disque de rayon R. L'électron qui tourne autour du noyau est représenté par le modèle suivant, donc une sphère de centre de noyau de rayon R parcouru par le courant. Le courant car il faut la charge sur le temps, donc on voit la charge de l'électron ناقص E. Le temps اللي غادي يمكن يعتبر le temps هو la période. اوكي. دونك سيغما تكون هي هادي. دونك الا عوضتي كلشي دونك هنا باش نبينو بان كاين واحد العلاقه ما بين المومون سينيتيك وما بين هاد ام هذا مومون مانيتيك. دونك المومون مانيتيك ام. دونك سيغما ايت ايغال ا دوزيام سور او فوا هاد ام هذا ناقص دوزيام سور او. دونك كونكلوزيون. دونك الالكترون سير سون اوربيت يمكن اسيميليه، يمكن نعتبرو بحال واحد لو كورون، حيت كنعرفو بان الكورون الكتريك شنو هو الموفمون ديال الالكترون. دونك فاش كيدور الكورون، فاش كيدور الالكترون على واحد لوربيت يمكن يعتبرو بحال واحد لو كورون اي، كيشبه لواحد لو كورون اي، وهاد لو كورون اي هو اللي كيكريي ليه هذاك لو شون لاندكسيون مانيتيك. اسمينا الكورون اي دو شارج اي ناقص او على طول، عرفنا هادي من جات. Parcourt une spire circulaire et de très petites dimensions et de moment magnétique M. On l'appelle les cercles ou les spires qui sont un ampérien. Donc il y a l'unité. Donc regardez le magnétisme, regardez le magnétisme tel là quand il y a le mouvement de l'électron, voilà l'orbite circulaire. Donc on va faire le